لو عندك بقى فرخة وعايزة تعمليها ويطلع الطعم مميز جدا، جربي الطريقة دي وهيطلع معاكي الطعم والشكل تحفة بجد. اول حاجة انا معايا هنا فرخة الوزن بتاعها كيلو، هقسمها نصين بالشكل ده كده. لو في اي دهون او الجزء الاخير من الفرخة هنقطعه عشان ما يدينيش اي زفارة في طعم الفراخ. هقسمها نصين بالشكل ده كده، والجناح كمان هشيل الجزء الاخير اللي فيه ده عشان ما ينشفش مني. بالشكل ده ابدأ ان انا اعمل فيها فتحات بالسكينة كده، وكمان هعمل فتحات كده في الورك وفي الصدر عشان ادخل فيها التتبيلة اللي احنا هنعملها. تتبيلة رهيبة هتطلع معايا الفراخ طعمها بجد تحفة. هحط بقى علبة زبادي ورشة ملح ورشة من الفلفل الاسود. هحط كمان شوية من بهارات الفراخ وبصل بودر والثوم بودر، بابريكا، وشوية من السبع بهارات. اقلب بقى كل ده مع بعض. انا حطيت توم بودر وبصل بودر وملح وفلفل اسود وبابريكا وبهارات فراخ والسبع بهارات. وهحط بقى اخر حاجة معايا بودرة الزعفران، هتديكي لون بجد رهيب للفراخ. لو مش متوفر عندك بودرة الزعفران تقدري تحطي معلقة صغيرة من الكركم والكاري، بس بودرة الزعفران بتكون اقوى في اللون وهتدينا شكل احلى. بعد ما عملت بقى التتبيلة بالشكل ده، انا غسلة الفراخ كويس جدا، كنت عاملة لها محلول نقع مية وخل وليمون وملح، وسبتها في محلول النقع ده ساعة وغسلتها تاني مرتين. اهم حاجة الفراخ بتحتاج غسيل كتير عشان نضيع منها اي زفارة. اتبلها بقى كويس جدا، والفتحات اللي احنا عملناها ادخل فيها التتبيلة. انا مش عايزاها تبقى واخدة لون بس من بره، انا عايزة الفراخ تبقى طعمها مميز بالتتبيلة دي، هتطلع طعمها بجد رهيب. اسهل فراخ ممكن تعمليها. بعد بقى ما هتبلها كويس جدا بالشكل ده، هغطيها وهدخلها التلاجة تقعد في التتبيلة دي. لو مش مستعجلة عليها سيبيها 3 ساعات 4 ساعات زي ما تحبي، لو مستعجلة عليها اقل حاجة ساعة. حطيتها بقى في التلاجة تقريبا ساعتين. بعد كده اطلعها، اكون مسخنة الفرن وعلى اعلى درجة حرارة. هحطها على الشبكة على الرف الاوسط لحد ما تبقى بالشكل ده كده. انا ما شغلتش عليها الشواية، يعني هي خدت لون وخدت تقريبا التسوية بتاعتها ساعة في الفرن. بقت بالشكل القمر ده، شكلها بجد تحفة، وعايزة اقول لكم مستوية وطعمها كان رهيب. بس هي طبعا كانت سخنة جدا، بس بقى عايزة اوريكم مستوية ودايبة وواخدة لون حلو قوي. جربوها هتعجبكم جدا. ما تنسوش تحطولي لايك واكتبولي تعليق عشان يوصلكوا الفيديوهات الجديدة اللي انا بنزلها. جربوا الطريقة دي وقولولي ايه رأيكم فيها، متأكدة ان هي هتعجبكم جدا. بصوا بقى مستوية، وعايزة اقولكم بجد طعمها رهيب. جربوا، متأكدة ان هي هتعجبكم جدا. ما تنسوش تحطولي لايك. جربوها وقولولي ايه رأيكم فيها.